يمسجن تسفازجي سلام طعنا هبلي زخوركم متملكتنا نزعلت زي زحرنا يوم زيناتات بيزنس حيزة قريبة لخون مكتالكم عديمة فلما أب كتما مخوني بالعلي كل 100 مليون برزتانة هوتيل تمريهم أتي ببعال هافتي منسي عبد القادر وداجو بالعلي كل 100 مليون بر أب كل تشحن 10 عام تمرت هنصتو استجمر هوتيل هنصتو تزازيمو نمر أبقيعهم بعلوانا توتيل من اسي عبد القادر وداجو كتما مخوني ما أخل إنفستمنت بمخانا تهاني سوزلو تكال درجوم زحلو استفلالي أغلقلوتات نمهاب زخ قليلو توتيل أبوان هنصتو نلعلي 300 زيقاتات جيزاو عدل سراح كم زفترن حزدمان 15 من أسي قوام عدل سراح فتيرو كم زلون تتكال أب من قاح قطباتا كتمان فترة عدل سراح نزهلو أبركتو عزوز مخانو كنتبا كتما مخوني عيت عيت كاقليزوم كم سبساب أسناك محمد أكاديمي كوين سوزان بستفلالي عينت مويا سنة نبقى زسلطنا ندك آنستيو أمريقوم بستفلالي مويا سنة نبقى زسلطنا 300 دك آنستيو كم استمرقا مسراتيتن بعلتوانان أكاديمي كوين سوزان ليانا ملغيتا قليتام أب عالمنا زلو تكنولوجين براندن صباقه أب تقراي تأتاتيو سرحلو كم زلو زغلصت ليانا ملغيتا أزي مرقان مبل رابع زور كم زغنا حبيرام بستفلالي مويا سنة صباقه زسلطنا تمرقت دكان استيو بوغنن بعلن سرح كفيتن كسر حازخلن أخول سلطنا كم زو سدات زاربن الدومبر محبر دكان استيو تقراي وزرو أبابا هيل سلاسة أكاديمي كوين سوزان قدميلون العلي 25 دكان استيو تملست حربنياتات تقادلتي بنصا كمزه سلطنه بمغلاص هاب عد خابستو سنه وصا سلطنه بموساد لوط ممصا كمزكال اتي أكاديمي مرآيا مخانو غليصن كم صبصاب نسا تسفاي كاب وصاي ورقي نمجمرتا غزل على 4400 تشيطوم تنتنتي قطبا كم زبلو ات كور معدن اب زمص عامت فيدرال ريزرف امريكا ولد قنس يزبل تصبيتا ترخيبلهم ورقي اب مفارق زحلف عامت نحد اونس 2600 يشيط كوانت نبره اب ماخلاي مبراقنا وسخي خي زلو وطري محدار ترامب زوسد سغمت قرصن واغاتات كوردي زبل جمتاتن جن دليت انفسترانت ناب كم ورق زامسلو اقحوت عبي ولوم كالوت كم برورن بلاتينيوم زامسلو كبرات معدناتون واغا وسيخملو ورقي اب زحلفو 11 اوارح لعلي 68 ميتا وسخ واغا كم زرعين اب 2025 زترأي وسخ واغا ورقي بمخنيات وسخ ولد وطر كيناتن نقدن مخانو تغليصو BBC كم زصبصبو زخبركم تملكتنا حزد ما كنتات شرفوصا زر صدقان ختكتاتو ليك انقدكم سلام